بسم الله. يا الله، اليوم عندنا كسر جديد، كف نسائي، عندنا دجاج. هاي اليوم راح ناخذ باكر العصر ان شاء الله نكسرها. لا تنسون اللايكات، تعليقات، الاجابات. كلها قطعة جديدة درجة أولى، كلها قطعة احلى من قطعة. هذا الكف النسائي ما شاء الله، تحضير باكر العصر. يطلع بيه شال ويطلع بيه كف، ما يطلع بيه شال، يطلع بيه كف النسائي. كلها قطع جديدة تخبر. تابعونا الأخير، راح نصير لكم الدشداشة من نعرض لكم إياها والكب النسائي. ما شاء الله باكر العصر نكسر، إنه وياهم بعد همين بالمحل نكسر، مو بس هذني إن شاء الله. دشداشة جزء نكسر اثنين باكر، مو بس هذا. كلها قطعة جديدة تخبر، كلها قطعة أحلى من قطعة. يطلع بيه شال، يطلع بيه كف. لا تنسون لايكات، تعليقات، اعجابات، مشاركات، تنزيلات. ابو زياد بيستوى كم كله جديد. ما نجيب لكم شغلات هيك نعرض لكم اياها اذا مو جديده وتخبر. باو كله جديد، ما طلعه دوام عصريه. طلع على صاحبتها كيفها، سوي tag لصاحبتها، لاختها، صديقتها. لا تنسي سوي tag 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 tag. توفيق للجميع حبيبي. ها شوفوا كله جديد، كله مشمر جديد يخبر. باو شلون قطع يخبر، كله جديد. ريحانة المصطفى وعليكم السلام. كل الألوان عيني موجودة وكل القياسات موجودة. عنواننا ثبت العنوان: عبود دورة بغداد أبو تشير، مقابل أبو جواد أبو الغذائية. عنواننا منتهي، بس تبون المحل للسوق الجديد لمباراة علي مهدي دلوكم منتهي. هذا هيك تريدين أسود، تريدين زيتوني. كلها قطع يخبله يجنن هذا. من يجي يجيب كب عمي، من يجي يكسر كب عمي. شوفوا كلها على العالم. ياخذون الاسعار والقياسات مالتها. ايه يدللون علينا. ها الاسعار 5 عين، اسعار خياليه ورخيصه ومناسبه. كل قطع على 5 راح ابيع لكم، يدللون علينا. كله جديد ما مستخدم. والدشداشة ب 3000 دينار. طبعا كل شيء يطلع به، هياكل يطلع به كل شيء. كله كبار وحلوات ومرتبات نازوكيات. طبوا لك جماعة الألوف. اهلا وسهلا بلو بلو. باكر ان شاء الله نصفكم بلو بلو. وهذا شلون راق كلش حلو، يجي لبس كلش حلو جديد يخبل، موديله يخبل هذا، وعجبني كلش حلو. وهذا ينفتح بعد، شوفوا كلها موديلات حلوة تخبل وجديدة. هذا كله ماركات أحسن من التجاري، ترى تجاري تاخذينه ب25 مال بيش. هذا أحسن عمي، هذا تعطي لبنتك إن شاء الله، ولد الولد. فعلوا ويانا لايكات، اعجابات، سوت tag لصاحبتها، صديقتها، لبيبيتها، لخالتها، لعمتها. نور عيون الشروق. يقولوا لك منور. نور بوجودكم عندي. بهاي القطعة شلون حلوة، نازوكية مرتبة. هاي تنفتح وتنسد. توب نسائي. شوفوا المقطع للأخير لأن راح نعرض الدشداشة يمين وياها. مو بس هاي. هاي مال الواد هاي تموت من البرد تطقطق. الا هذا يقعد وياها. ويلي هذا على العالم. شلون قطعة تخبل راقية جديد. هنا كلها قطعة على من قطعة. ويلي يابا هذا العملاق هاي مال وحدة شيخة. وعلي مال وحدة شيخ، هاي الطوال الضخمات تلعب لعب. قمصان شامواه حاليا ما موجودات، ان شاء الله نكسرهن بعد فترة. شنو؟ قمصان شامواه. الاسبوع اللي يجي نكسرهن هذني. يعني احنا باعوا هذا الشاكيت شلون طويل حلو مشمر كلش حلو راقي. الحمد لله. شروق انت شلونك؟ طلع المنور مو عليك، علي المنور. يلا طالع. والله شنو هذا؟ عبود عمر رجع على الوطنية عندنا. الحمد لله. انت شلونك ام ملاك؟ كذا يخبر وماركه وجديد. ايه. كلها قطعة احلى من قطعة. كانت صغيرة احنا شالين هذا يغرقني. والله اقول هذا يغرقني. اكو عين، اكو صغار همين. اكو مال كتاكيت. كلها جديد ويخبل وراح. حسين يغد اثنين. ياسين. حسين اخوي. ما نبيع لك حسين. ما نبيع العلوية مالتك. لا عبود هذا على الوطنية. بقى شوفوا شلون قطعة خبول وجميلة وراقية. هاي باكر ان شاء الله العصر تجون تنورونا بالمحل. كلها نكسرها قبالكم، هذني نكسرها قبالكم. عيني ذني الكبات القطعة على 5. ان بيهن قياسات يقولون اريد قياس 38 او 40. قياسات موجودة. صلخة ابو الفرو. الله اليوم مطينا هرمون السعادة. والله هذا السعر خيال اعطيتكم اياه، هذا كله ابو 10 المفروض بعتكم اياه ب5، يدللون علينا معامينا. الله اعطينا هرمون السعادة اليوم ظل يضحك. كل اسبوع نكسر لكم حاجة نسوي لكم بيها تخفيض. كل اسبوع نكسر لكم شغلة نسوي بيها تخفيض، يعني مو بسعر هالقد نبيعكم اقل من سعره. حسين انا اخو من اذا صوت مزنجر غير اخوك. كلها قطع حلوة وجديدة وجميلة وراقية. هذا هم بي كب وهم بي فرو وهم من كبير وهم من حلو. وين امسى. حانة مصطفى مال المدرسة مال بنوتي مال المدرسة يصير. نعم ماخذ 200,000. لو طالع 200,000 ما ادري بين عكاكي. هذا عمك. هذا انه حتى اسد يطلع بيهن مو بس نمر. يعني كلها قطعة جديدة وحلوة. ما شاء الله كلش حلوة هاي البالة، كلش جديد. يعني احنا انغلبنا بسعرها بيناتنا الحكي. بعد ما نقدر اعطيناكم سعر. باع هذا حياك بشنو؟ ما شاء الله شلون ناعم، حتى لو ما تلبسينه تسوي المخدة كلش كافي، لأنه كلش راق وحلو. النعومة بيه شلون مقدف. محمد صلوات هذا اللي لبس مال جبة مال طلعة، يعني مال ملابس هاي مو الا جبة، يعني المثلث هذا مو عجل يصير حلو نازوك هذا. يدلل علينا العلويات. سووا تاكات لاختها صديقتها لعمتها لخالتها. هذا الكب واو كله راق وجديد ويخبط. ما شاء الله باع كله قطعة أحلى من قطعة. هذا يلبس هيجي، تقدر تخلي ديها تريد ما تخلي ديها براحتها. واللونين بيه، هذا لون وهذا اللون هيجي هذا. حتى يطير هذا. باع هذا الكب شلون حلو راقي جديد. ها كله كب كله يخبط جديد، تريده كلية طالعة كشخة. باع هذا. الله يرزق الجميع. وهذا شلون حلو، باع اسود كبير وهاي تكوي وتلبسه تطق على خواته، تطق على الديرة كلها. ها؟ هاي يدللون عمي بخمسة، كلها على خمسة الباكر ان شاء الله. والله مو سعرهم بس نبيعه بخمسة انتم تستاهلون. كلها قطعة أحلى من قطعة. حالة مصطفى يقول بعد ما تتحاكى اللي تلبسه. اي وعلى طق على هيك على صاحباته. اها واو على شرط با شوفوا كلها جديدة، با بالعلامات مالته والله جديد. ها كل سبت اسوي تخفيض ببالة، كل سبت كل بالة اسويها سعر تخفيض، يعني اذا مو بالبث بالمحل. وهذا حلو اسود، بس هذا شنو هذا؟ شلون هيك مقدم؟ فروة ناعمة. تدللنا العلويات علينا. شوفوا هذا طلع مثله صغير، يعني هي وبتها تلبسه عادي، اكو مثله هذا كبير هسه. شلون حلو كبير، واو اكو مثله شوية صغار، يعني تطق على ربحها هي وبتها، شوف يعني مشابهات. الله يرزق الجميع. هذا ابيض مال المدرسة من يصير هم حلو راقي. ما كلها من اول قطعة لاخر قطعة كلها جديد ويخبط، كلها قطعة احلى من قطعة. كل الالوان والقياسات طلعت. واو كلها قطعة احلى من قطعة. غير انفتح باه. اها الحمد لله. شلونك؟ يعني هذا كله جديد ما مستخدم، تجون محل تشوفونه، لا مو كله قطعة على من قطعة، خاف بالتصوير مو واضح. هانت مصطفى تدري شو تقول؟ يقول هاي تلبسها وتصعد تك تك تصير مثل سبايدر مان. يقولوا لك علاوي منور. شكرا عيني شكرا. كلها قطعة جديدة وحلوة مرتبة ونازوكية. طبعا احنا هذا مو سعره، بس احنا كل سبت نسوي تخفيض ببالة بسعر. يعني هذا السعر المفروض نبيعه يختلف ب8 5 وب10، بس احنا كله سويناه ب5 لاجل معاملنا. كل سبت نسوي تخفيض بالة، وكله راقة هذا. يعني هي وحظها ان شاء الله باكر تجي تحصل لان تعبر باكر لا يجوز نبيعها ب10 8 ب7. وهذا كله جديد ان شاء الله. هاي يصير احنا نعرض لكم الدشداشه، دشداشه نسائيه. حالات مصطفى يقول خلي التخفيض كل يوم حتى نزورك يوميا. اهلا وسهلا بكم، شوفك ما تجون. ابو هاي الدشداشه كلها جديده تخبل ان شاء الله. هاي تحضير باكر العصر نكسرها بالمحل، والسعر 3000 دينار الدشداشه، كلها جديد و3000 دينار. كل القياسات والالوان يطلع بيها، حتى بهاري شتوي يطلع بيها. سعر الدشداشه ب3000، كان كلش حلو وراقي. واو، حتى قياس زين بيها. بيش ب3000 دينار وكله جديد. هاي قديفة يمكن. يقولون قديفة ناشفة والله تسوى لها 10 بيها حزام. أول يابا مو دشداشة وعلي. يقولون اذكر القياس وياهن. يعني مثلا ايش كم X. يعني هاي الدشداشة يطلع بيها كل القياسات، يعني من بنية مال أعمار محيرة لحد المرة ضخمة، يعني حجم خاص يطلع بيها كم قطعة، حجم خاص. الوردية ضاعت بين رجلين، شلون طلع كان نطيش قياسه؟ يعني يقولون الوردية ايش قد قياسه؟ تدور الوردية ايش قد قياسه؟ حتى هنا؟ ما شاء الله كلش حلوة. شلون دشداشاتي يخبلون النازوكيات. تروح تشتريها ب10 هاي. ارفع على رجلك شوي، اشتري هاي بضاعة جديدة وحلوة ونازوكية ب3000 دينار. ليش خسر رجلك ب25 ب30؟ ها؟ وابوك 15. والله ما البس الا جديد. هاي بالة احسن من الجديد وجديدة. 3000 دينار باعة. شبيها القديفة رصاصية؟ هاي القديفة يمكن راح نبيعها بسعر، نبيعها حزام وهاي يصير فستان، كلش حلوة راقية. يابا ترى ريحانة مصطفى طلعت موظفة، يقول لا يابا رجلي الشعلي انا ادفع. حتى الفلوس منين تاخذين؟ كلها قطعة جديدة وحلوة وراقية. إن شاء الله هاي بعد دشداشة يجوز احتمال أكسر اثنين مو وحدة. اثنين أكسر إن شاء الله، مو بس وحدة يعني. يعني وحدة هسه مو عرضنا، وحدة بدون عرض نكسرها كبار. هاي كلش قطعة حلوة وجديدة. تعرفها يا زينب؟ هي؟ ولعلها عرفتني لو لا؟ كلنا نعرف، كلنا على راسي خواتي، كلنا على راسي عين. وقت ما تجونا محلنا تدري القديفة رصاصية. تدلع تجي باكر توقف المحل نطيها. كله باع، كله جديد ويخبر، كله واحدة احلى من الاخ. ما شاء الله حاليا كل باع واحدة احلى من الاخ يطلع، كل الالوان والقياسات. هاي بيها حزام همين. اكو بيمين بسنين يردن حزام، هذا تطلقن علينا. لا تنسونا لايكات، اعجابات، كلمة يا الله، صعدونا البث. يا زينب طلعت عمتك. اها، ما عندي عمات، بس اثنين. عندها غلط 10. وخالات لا تسولفين. كنا نسوي حجز على البث، بس هسه قمنا ما نسوي حجز، ماكو اي حجز. بالا اللي نصورها نرجع نكسرها بالمحل. هاي بالمحل اللي تحصلها تحصلها. كله جديد وحلو وراقيات ونازوكيات ونظيفات جدا، كلها قطعة أحلى من قطعة، وكل القياسات موجودة. و3000 دينار، بي خفيف وبي ثخين، يعني بي بهاري وبي شتوي. يا زينب شهرتينا. يقول يا عمتك فوزية لو هدوة. هنا رفعت راس. واو، هاي سودا شلون حلوة جديدة. هنا رفعت راس هذا من العزاز. هنا بديت تتحارشين. يقول امك الحلوة شلونها؟ ها؟ يقول امك الحلوة شلونها؟ والله مريضة، مريضة والله. حانت مصطفى اكثريتهم بدون قياس. تعاليها بصندوق بيبسي شي حلويات. باع شلون قطعة راقية وحلوة جديدة. كان فستان، ما ادري هي فستان، الله اكبر. هاي ما يعني هاي هنا قريبة، عايش تعال شوفيها مريضة صار 10 ايام. هذا البث راح يصير عالمي. سالم راسك. هذا شلون حلوة، دشداشة على شكل فستان وراقية وجديدة. اقول سالم راسك. كل من يشاهدنا ويتابعنا يزرقنا ب like وبتعليق كلمة يا الله، صعدونا البث. هانت مصطفى قل لي لعمتي، قلت چيز شكليتها موت، يعني عادي يتقبلون كل شيء. والله وايد طلع عندي دشداشات مال علويات. اها، شوف شلون حلوة هاي. حتى جيوب بيه. ما شاء الله كلها واحدة أحلى من الأخ. وب3000 دينار. حتى أنا على حدتنا الله أكبر. ماخذ لك 100,000 وقاعدنا على 10. صابر على عذاب. وعلى كل ياخذ كم 5 ياخذ 200,000. يا زينب يقول راح اجيكم. هلا بيك. هلا بيك، ترى ما نبيعنا بالبيت، ما نطلع قطعة. بس داخل المحل. بها شلون قطعة حلوة مقدفة هاي. كلها قطع جديدة وحلوة نازوكيات، كل القياسات والألوان موجودة، وقطعة ب3000 دينار. لا تنسون اللايكات، تعليقات، معجبات، مشاركات. هاي قديفة أم النمر. وشكرا على مشاهدتكم ويانا ومتابعتكم.